والآن أخواتي وأخواني الكرام مع كلمة الكاتب الفلسطيني ومنسق حملة التضامن مع الأمين العام أحمد سعدات والأسرى الفلسطينيين الرفيق خالد بركات، فليتفضل مشكورا. في البداية أتوجه بالتحية إلى أعضاء لجنة العمل الوطني الفلسطيني في برلين وأنصارهم على تنظيم ورعاية هذا المهرجان الوطني، وعلى الدعوة الكريمة للمشاركة معكم في هذا اليوم. واسمحوا لي باسمكم في بداية كلمة القصيرة هذه أن أحيي وقبل كل شيء وقبل أي أحد شهداءنا الأبرار الشهيدين اللذين سقطا بالأمس على أرض الوطن، الشهيد نديم صيام نوارة والشهيد محمد عودة أبو الطاهر. وكذلك هذا الصمود الأسطوري العظيم، هذا العناد الفلسطيني الكبير الذي تخوضه اليوم الحركة الوطنية الأسيرة في سجون العدو الإسرائيلي لليوم 23 على التوالي. هؤلاء الأسرى الأبطال نحييهم باسمكم، وعلى رأسهم القائد أحمد سعدات والقائد مروان البرغوثي وكل قيادة الحركة الوطنية الأسيرة. إخوتي أخواتي رفاقي الأعزاء، قاتل شعبنا الفلسطيني كما لم يقاتل أحد، ودفع في سبيل حريته ولتحقيق أمانيه وأهداف الوطنية، دفع الغالي والرخيص. وصحيح هو القول أن النكبة الفلسطينية أو ما عرف بالنكبة مستمرة منذ 66 سنة تقريبا، ولكن شعبنا الفلسطيني وجد نفسه قبل ذلك في مواجهة هذا المعسكر الإمبريالي الصهيوني العنصري منذ أوائل القرن الماضي. وجد نفسه في مواجهة معسكر يملك كل أسباب القوة، المال والسلاح والجيوش والإمبراطوريات وآلة القتل. ورغم كل ذلك ظل شعبنا متمسكا بحقوقه، ثابتا يقاتل في الخندق الأمامي للأمة العربية، لم ينكسر، لم يصاب باليأس، لم يتخلى عن حقوقه، قدم في سبيل هذا الطريق وعلى هذا الطريق أغلى ما يملك، أبنائه وبناته، دمائه. وكلنا نعرف هذه الحقيقة التي لا تقبل الجدل، أن الشعب الفلسطيني دائما كان يحمل السلاح وينتفض ويثور حين يظن البعض أنه قد استسلم ومات، ينهض من الرماد ويقوم بثورة وانتفاضة تهز هذا العالم. لقد أثبت ذلك في كل مراحله التاريخية ونضاله الوطني في مواجهة هذا الكيان العنصري البغيض. الحقيقة التي يجب أن تقال اليوم بعد 66 عاما على احتلال فلسطين هي أن جماهير شعبنا اليوم لا زالت تعيش تحت الاحتلال وفي المنافي والمهاجر والحصار. الحصار هو السمة الرئيسية اليوم لأحوالنا وأوضاعنا كشعب فلسطيني. حصار في غزة، وأنا كنت في غزة وأعرف شعبنا وزرت كل مخيمات القطاع وأعرف الأنفاق ودخلت الأنفاق أكثر من مرة. هذا الشعب الفلسطيني في قطاع غزة بغض النظر عن أي موقف أو خلاف سياسي مع أي فصيل، لماذا يحاصر؟ لماذا يرزح شعبنا في غزة تحت الحصار؟ لماذا إسرائيل نفهم أنها تحاصر غزة، ولكن لماذا هذا الحصار العربي لشعبنا في قطاع غزة؟ ألا يحق أن نسأل هذا السؤال؟ لماذا تحاصر القوانين اللبنانية الرسمية شعبنا في لبنان؟ وأنا قادم للتو من لبنان. هناك حالة من الحصار يعيشها شعبنا في كل أماكن تجمعه. ألا يعيش شعبنا اليوم حالة حصار في سوريا وخاصة في مخيم اليرموك؟
ألا يعيش التجمع الفلسطيني في فلسطين محتلة عام 48 حالة من الحصار، الأسرلة، التهويد، خنق شعبنا ومحاولة سرقة كل ما يملك بما في ذلك تراثه ولغته؟ هذا الحصار المستمر، صحيح أن هذا المعسكر المعادي هو المسؤول عنه، ولكن اليوم يجب أن نقول الحقيقة لشعبنا وأن نقول الحقيقة لأنفسنا، بعيدا عن كل سياسة الدجل والتهلسة والكذب وما نسمعه يوميا على شاشات الفضائيات. نسأل عن المسؤولية العربية والفلسطينية حول هذا الحصار. ما هي مسؤوليتنا نحن أولا؟ من حقنا أن نقف بجرأة وشجاعة أمام سؤال مر وصعب، وأن نبحث عن هذه المسؤولية. أتحدث عن هذه الساعة، عن هذه اللحظة، عن هذه القيادات الفلسطينية التي تعيش هذا الانقسام منذ أكثر من 7 سنوات ولا تخجل. شعبنا يغرق في المحيطات والبحار بينما يقف مسؤولين فلسطينيين وعرب يتغنوا. أنا أعرف أن جماهير شعبنا لم تعد تصدق من يقف خلف الميكروفونات وعلى الفضائيات، لم يعد يصدقوا أحد، كفروا بكل هذه القيادات المستسلمة. أليس هذه هي الحقيقة؟ هل هذه هي الثورة التي أطلقها كمال عدوان وغسان كنفاني ووديع حداد وجورج حبش؟ إذا أردنا أن نكون أوفياء لدماء هؤلاء الشهداء، نسأل: هل قاتل عز الدين القسام ورفاقه في يعبد من أجل سلطة، من أجل دولة؟ هل قاتل عبد القادر الحسيني ورفاقه في القسطل من أجل سلطة؟ هل قاتل الفدائيين الأوائل من أجل سلطة؟ هؤلاء رسموا لنا الطريق بالدم عندما قالوا أن هذا الصراع مع العدو هو صراع وجود وليس صراع حدود، ليس صراع على دولة. ماذا نجني نحن كشعب لو أعطتنا إسرائيل غدا دولة في الضفة والقطاع؟ وهي لن تفعل. علينا أن نصارح أنفسنا. ألا تعرفوا ماذا يجري في الضفة؟ نصف الضفة الآن أصبحت مستوطنات. أنا لا أقول هذا الكلام ليحبطكم أو فقط لتسجيل موقف، ولكن أنا أقول هذا الكلام لنقول الحقيقة ولا شيء إلا الحقيقة. هذا الشعار الذي رفعه في يوم من الأيام الأديب الشهيد غسان كنفاني: الحقيقة، كل الحقيقة للجماهير. أين نحن اليوم من منطق وخطاب الفدائيين الأوائل؟ أين نحن اليوم من السلاح، من الفكر الثوري، من الوحدة الوطنية؟ هذه الشعارات، هذه الأفكار أصبحت اليوم غريبة، من يتحدث عنها كأنه غريب قادم من مكان آخر، لأن حالة الحصار التي تكبل شعبنا أصبحت تجعل من توقعاته وسقف توقعاته أقل من ما يمكن. تقزمت القضية الفلسطينية لأننا تركنا الدرب الثوري والطريق الذي أشار إليه هؤلاء الأبطال الكبار. واليوم علينا أن نتذكر أنه كان لنا قادة ثوار حتى هنا في أوروبا، شهداء وقادة حملوا القلم والكتاب ولم يحملوا السلاح، ولكنهم لم ينفصلوا عن هموم شعبهم، بل أكثرهم لم يعرف كيف يستخدم المسدس، ولكن هؤلاء قاتلوا بالكلمة الحرة وبالثقافة الوطنية وببناء حركة تضامن مع شعبنا، أممية، حركة تسند الثورة الفلسطينية، وحملوا القلم ليسندوا الكفاح المسلح وشرحوا قضية شعبنا للعالم من خلال الفن والأدب والفكر والترجمة والثقافة، ولم ينفصلوا عن الثورة ولا عن المخيمات، بل قاموا بتنظيم كتل شعبية أوروبية من أجل أن يسندوا شعبنا في الداخل وفي الشتات. فلاحقتهم الحركة الصهيونية
وقام الموساد بتصفية خيرة أبناء شعبنا في أوروبا. اليوم نتذكر محمود الهمشري ونعيم خضر وعز الدين قلق وماجد أبو شرار وباسل الكبيسي وكل هؤلاء الشهداء الذين سقطوا في أوروبا دفاعا عن شعبنا وعن قضيتنا، ونقول لهم أننا لن ننسى ولن نغفر. الوحدة الوطنية الفلسطينية، نحن اليوم نرفع هذا الشعار وقد تقزم وأصبح يسمى مصالحة، وكأن الوحدة الوطنية تعني صلحة بين عشيرتين. الوحدة الوطنية الحقيقية لا يمكن أن تقوم إلا إذا اعترفنا أولا أن الشعب الفلسطيني هو مرجعية المرجعيات كلها، وأن لا صوت يعلو فوق صوت الشعب الفلسطيني الموحد الواحد في الوطن والشتات. الوحدة الوطنية عندما تحدث تبتسم كل المخيمات وتفرح كل جماهير شعبنا. الوحدة الوطنية تحققها الإرادة الشعبية، ويحققها أولا وأخيرا هذا القرار الشعبي الفلسطيني، وليس مجرد حوار بين فصيلين أو أكثر من فصيلين. اليوم المؤسسة الفلسطينية الرسمية التي مثلتها منظمة التحرير تحتاج إلى إعادة بناء من أولها إلى آخرها. فلا يستطيع أحد أن يقنعنا أن شعبنا لا يستطيع مثلا أن ينتخب ممثليه بشكل ديمقراطي وحر وأن يعيد بناء المجلس الوطني الفلسطيني. لماذا مجلسنا الوطني معطل؟ لماذا نحن شعب لا ينتخب ممثليه بشكل حقيقي وديمقراطي؟ لماذا سرقوا منا الاتحادات الشعبية الفلسطينية ودمروها؟ أين الاتحاد العام لطلبة فلسطين؟ أين الاتحاد العام للعمال والمهندسين؟ أين هذه الاتحادات الشعبية التي كانت تعرف الأرض من أجل شعبنا ومن أجل قضيته الوطنية؟ تم تخريب هذه الاتحادات الشعبية وتم سرقة هذا القرار الوطني الفلسطيني، والآن يصاغ من قبل مجموعة من الأفراد في رام الله. هذه هي الحقيقة التي يجب أن تقال. رسالتنا اليوم للسفارات الفلسطينية كلها أن لا تبتعد عن هموم شعبنا. سفارات العدو مجندة بالكامل كانت من أجل شاليط. أين سفاراتنا نحن في مواجهة العدو الإسرائيلي وما يجري بالنسبة للأسرى؟ أين بعثات منظمة التحرير الفلسطينية التي أسسها اللاجئين الفلسطينيين؟ هذه المنظمة أسستها المخيمات بالدم وبالعرق وبأموال اللاجئين، وسوف تستعيدها هذه المخيمات. لا يمكن أن يبقى قرار منظمة التحرير مرهون بيد مجموعة من الأشخاص. يجب أن نقول الحقيقة ولا شيء إلا الحقيقة. نحن نعرف أن هناك بعض السفراء الذين يبذلوا جهد مشكورين وعليه يقدروا، ولكن هذه ليست سياسة عامة تحكم الاستراتيجية الفلسطينية، لأنه بصراحة لا يوجد لدينا استراتيجية موحدة. يجب أن نملك كفلسطينيين استراتيجية وطنية موحدة تبحث في كل شيء. من حق الفلسطيني في لبنان أن يسأل عن حيفا وعن الأسرى وعن أحوال اللاجئين الفلسطينيين في كل مكان. من حق شعبنا في الأردن أن يشارك وأن يكون له دور وصوت وأن لا يقبل أن يقصى. من حق شعبنا في سوريا أن يبحث في أي شأن وطني فلسطيني. هذه حقوق شعبنا وهذه القضية قضية شعبنا. لكن ماذا يقال لنا الآن؟ كلما حدث أي شيء يقال لشعبنا ترى اسمع انأ بنفسك. يا أخي طيب أنأ بنفسي، أنا لا أريد أن أتدخل في هذه الصراعات العربية، ولكن ألا يحق لي كفلسطيني أن أبدي وجهة نظري، أن أختار من يمثلني؟ ألا يحق لي كفلسطيني أن يكون لي موقع مكانة؟ طب أليس نحن الشعب الذي يدفع الدم؟ أليس نحن الشعب الذي دفع ويدفع وسيدفع الدم؟ إذا لماذا يصادر قرارنا الوطني؟ كل فلسطيني مسؤول، كل فلسطينية مسؤولة أن نستعيد مؤسساتنا واتحاداتنا. شعبنا الفلسطيني يملك من الإمكانيات والطاقات ما يكفي لإشعال ثورة فلسطينية جديدة ومتجددة.
لأننا نملك عشرات الآلاف من الأطباء، من المهندسين، عشرات الآلاف من العلماء والمهندسين، عشرات الآلاف من الطاقات الوطنية الفلسطينية، ولكنها معطلة، ومعطلة بقرار، معطلة بقرار، ويجب أن لا يبقى هذا الأمر موجود. علينا أن نقول الحقيقة اليوم للناس وكل الحقيقة للجماهير. وأخيرا، فلسطين لن تسافر ولن تهاجر إلى أي مكان. فلسطين لن تطير، فهي باقية في مكانها منذ خلقها الله، باقية، وعاش فيها شعبنا آلاف السنوات، وبنى فيها حضارته وثقافته وذاكرته وتراثه. وكم من الجيوش والخيول والإمبراطوريات والحملات التي جاءت ومرت، وكان شعبنا يصهرها دائما وينتصر، وكانت الأمة تنهض ولو بعد حين وتستعيد أرضها وتحرر القدس. إن هذا الكيان العنصري أيها الأخوات، أيها الإخوة، مصيره إلى زوال وإلى مزابل التاريخ، وسوف ينهض شعبنا ويعبر جسر العذاب إلى وطنه محررا لا مفاوضا ولا مفاوضا. عشتم وعاشت فلسطين، وإننا حتما لمنتصرون.